خيركم من تعلم القرآن وعلمه। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शैतान लाख सुस्ती दिलाए, मगर ये 10 मिनट की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। आप रोज़ाना की बुनियाद पर हमारी 10 मिनट की वीडियोस देखा करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप 60 दिनों में दुरुस्त लफ्ज़ के साथ कुरान पाक पढ़ना सीख जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना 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 जअलना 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 फी अअनाक़िहिम في أعناقهم फी अअनाक़िहिम في أعناقهم फी अअनाक़िहिम في أعناقهم अग़लाला أغلالا فهي فهي أغلالا فهي أغلالا فهي أغلالا فهي أغلالا فهي إلى الأذقان إلى الأذقان إلى الأذقان إلى الأذقان إلى الأذقان إلى الأذقان فهم مقمحون فهم مقمحون فهم مقمحون فهم مقمحون فهم مقمحون فهم مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا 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 من بين من بين من بين من بين من بين من بين أيديهم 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 سدا سدا ومن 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 خلفهم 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 سدا فأغشيناهم سدا فأغشيناهم سدا فأغشيناهم سدا فأغشيناهم سدا فأغشيناهم
سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون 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 وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم रा इसमें बारीक पढ़ेंगे तुंज़िरहुम ला युमिनून وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنما تنذر من
اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. فبشره بمغفرة وأجر كريم. صدق الله العظيم. صدق الله